أرحب بكم أصدقائي في درس جديد اختصاصي جمع. اليوم سوف نطلب من دالة الجمع أن تجمع لنا فقط الأرقام التي تكون أكبر من 300. نلاحظ هذه الدالة البسيطة التي تم استخدامها في عدة دروس، كيف أنها جمعت فقط الأرقام التي هي أكبر من 300. فإذا 400 وال500 فأصبح الناتج 900. دالة بسيطة جدا استخدمنا فيها شبه مصفوفة، أعطينا المجال الأول والمجال الثاني. المجال الأول كان يتابع أننا نأخذ من العمود المبالغ البيانات التي هي أكبر من 300 ونقوم بعملية الضرب. هذه العملية الضرب تعطينا نتائج واحد، فالمصفوفة التي لها واحد تعطي النتيجة، وفي الأخير يتم الجمع. فإذا هذا ليس لضرب المبالغ في بعضها، لكن لمعرفة أي هي الأسطل التي تتوافق مع هذا الشرط. في هذه الحالة نعود ونكتب ضرب من B2 إلى B6. لنأخذ الملف التجريبي ونلاحظ هنا ما هي النتيجة. نلاحظ أنها أعطتنا false true وtrue. فإذا لدينا السطر الذي هو لديه السطر الثاني والسطر الرابع من المجال يجب أن يتم الجمع. أما إذا تم وضع F9 هنا نلاحظ هذه هي الأرقام. فإذا النتيجة في علاقة الجمع تقول أن ما هي البيانات التي تأخذ true يطلب جمعها. الموضوع جدا بسيط وليس معقد. أرجو أن تستفيدوا من هذه الدالة، تم فرض لها درس خاص لأنها من الدالات المهمة. شكرا لمتابعتكم، نلتقي في درس جديد غدا إن شاء الله.